مما أسفر عن مقتل جميع الركاب البالغ عددهم 63 راكباً. أغرب قصة في سقوط طائرة. كانت رحلة إيروفلوت 593 رحلة ركاب منتظمة من مطار شيريميتيفو الدولي من موسكو إلى مطار كايتاك في هونغ كونغ في 23 من مارس 1994. وتحطمت الطائرة التابعة لشركة إيروفلوت في سلسلة جبال كوزنتسك آلاتاو في كيميروفو أوبلاست، مما أسفر عن مقتل جميع الركاب البالغ عددهم 63 راكباً و12 من أفراد الطاقم على متنها. لم يتم العثور على دليل على وجود عطل فني، ولكن كشفت مسجلات الصوت وبيانات الرحلة في قمرة القيادة عن وجود ابنة الطيار المناوب البالغة من العمر 12 عاماً وابنه البالغ من العمر 16 عاماً في قمرة القيادة. وأثناء جلوسه في غرفة القيادة قام نجل الطيار بفك ارتباط الطيار الآلي لطائرة A310 بجنيح الطائرة، ثم فك الطيار الآلي تماماً، مما تسبب في انقلاب الطائرة في ضفة شديدة الانحدار وغطس شبه عمودي. وعلى الرغم من إدارته لتسوية مسار الطائرة، قام الضابط الأول بإفراط في التصحيح عند الإقلاع، مما تسبب في توقف الطائرة ودخولها في دوران. ولكن تمكن الطيارون من تسوية الطائرة مرة أخرى، لكن الطائرة هبطت إلى ما بعد ارتفاع آمن لبدء الانتعاش، ثم تحطمت بعد ذلك في سلسلة الجبال، ومات جميع الركاب 75 عند الاصطدام. كانت الطائرة في الحادث طائرة مستأجرة من طراز إيرباص A310، والتي تم تسليمها إلى شركة إيروفلوت في 11 من ديسمبر 1992، وكان واحدا من 5 شركات تعمل في الخطوط الجوية الروسية الدولية، وهي قسم مستقل من شركة إيروفلوت تم إنشاؤه لخدمة المسارات إلى الشرق الأقصى الروسي وجنوب شرق آسيا في المتوسط. قام الطاقم المكون من 3 أفراد بتشغيل الطائرة بتسجيل 900 ساعة على النوع. من بين الركاب البالغ عددهم 63 راكبا، كان 40 منهم مواطنا روسيا، بما في ذلك حوالي 30 موظفا في شركة طيران وأفراد عائلاتهم. وأما الأجانب 23 الباقون فكان معظمهم رجال أعمال من هونغ كونغ وتايوان. كان كابتن الرحلة 593 أندري فيكتوروفيتش دانيلوف 40 عاما، الذي عينته شركة إيروفلوت في نوفمبر 1992، ولقد حقق أكثر من 9500 ساعة طيران. ومساعد الطيار كان إيغور فاسيليفيتش بيسكاريوف 33 عاما، وظفته شركة إيروفلوت في أكتوبر 1993، والذي كان لديه 5885 ساعة طيران. ياروسلاف فلاديميروفيتش غودرينسكي، الذي عينته شركة إيروفلوت في نوفمبر 1992، وكان لديه أكثر من 8940 ساعة طيران، وكان هنالك أيضا 9 مضيفات على متن الطائرة. في الساعات الأولى من يوم 23 من آذار مارس 1994، كانت الطائرة في طريقها من مطار شيريميتيفو الدولي في موسكو إلى مطار كايتاك في هونغ كونغ، وعلى متنها 75 راكبا. وكان الطيار المناوب كودرينسكي يأخذ طفليه في أول رحلة دولية لهما، وتم إحضارهما إلى قمرة القيادة أثناء قيامه بواجبه. وهكذا كان 5 أشخاص في قمرة القيادة: كودرينسكي مساعد الطيار بيسكاريوف، إلدر ابن كودرينسكي 16 سنة، وابنته يانا 12 سنة، وطيار آخر فلاديمير ماكاروف الذي كان مسافرا. مع تنشيط الطيار الآلي سمح كودرينسكي للأطفال بالجلوس في مقاعد التحكم، وهذا ضد اللوائح. فأولا جلست يانا في المقعد الأمامي الأيسر للطيار. قام كودرينسكي بتعديل اتجاه الطيار الآلي لإعطائها الانطباع بأنها كانت تدير الطائرة. وبعد ذلك بوقت قصير شغل إلدر مقعد الطيار على عكس أخته،
واستخدم إلدر قوة كافية على عمود التحكم لتعارض الطيار الآلي لمدة 30 ثانية. تسبب هذا في قيام كمبيوتر الرحلة بتحويل جنيحات الطائرة إلى التحكم اليدوي، مع الحفاظ على التحكم في أنظمة الطيران الأخرى. وأضاء ضوء مؤشر صامت لتنبيه الطيارين إلى هذا الانفصال الجزئي. يبدو أن الطيارين الذين كانوا قد طاروا في السابق بطائرات ذات تصميم سوفيتي كانت تحمل إشارات تحذير مسموعة قد فشلوا في ملاحظة تلك الإشارة الصامتة. وبعد فترة وجيزة تغير مؤشر مسار الرحلة ليعرض مسار الرحلة الجديد للطائرة وهي تدور، ونظرا لأن الدوران كان مستمرا كان مسار الرحلة المتوقع الناتج على الشاشة عبارة عن دوران 180 درجة، وهذا المؤشر مشابه لتلك التي تظهر في نمط الانتظار، حيث يلزم دوران 180 درجة للبقاء في وضع ثابت. وأربك هذا الطيارين لمدة 9 ثوان، وخلال هذه الفترة انحرفت الطائرة بزاوية 45 درجة إلى 90 درجة تقريبا، وهو أكثر انحدارا مما يسمح به تصميم الطائرة. ولا يمكن لطائرة A310 الانعطاف بشكل حاد مع الحفاظ على الارتفاع، وبدأت الطائرة في الهبوط بسرعة، وجعلت القوات المتزايدة على الطيارين والطاقم استعادة السيطرة صعبة للغاية بالنسبة لهم. أما الطيار الآلي الذي لم يعد يتحكم في الجنيحات استخدم أدوات التحكم الأخرى للتعويض، ورفع الأنف للأعلى وزاد الدفع، ونتيجة لذلك بدأت الطائرة في التوقف، والطيار الآلي غير قادر على المواجهة، مفصول تماما. وهنا ظهر ضوء مؤشر ثان أكبر لتنبيه الطيارين إلى فك الارتباط الكامل، وهذه المرة لاحظوا ذلك، وفي الوقت نفسه اختفت شاشة عرض الطيار الآلي. وللتعافي من العطل قام نظام أوتوماتيكي بخفض الأنف ووضع الطائرة في منحدر. مكنت قوة تسارع المنخفضة كودرينسكي من استعادة مقعده. تمكن بيسكاروف بعد ذلك من الانسحاب من الغوص، ولكن تم تصحيحه بشكل مفرط، مما وضع الطائرة في صعود عمودي تقريبا، مما أدى إلى توقف الطائرة مرة أخرى وتسبب في دخول الطائرة في الدوران. وعلى الرغم من أن كودرينسكي وبيسكاروف استعادوا السيطرة وقاموا بتسوية الأجنحة، إلا أنهم لم يعرفوا إلى أي مدى نزلوا خلال الأزمة، وكان ارتفاعهم بحلول ذلك الوقت أقل من أن يتعافى. وتحطمت الطائرة بسرعة عمودية عالية تقدر ب70 مترا في الثانية، ومات جميع الركاب 75 عند الاصطدام. تحطمت الطائرة وكانت تروس الهبوط في وضع الاستعداد، وكان جميع الركاب مستعدين لحالة الطوارئ، بحيث كانوا مربوطين في مقاعدهم، ولم يتم إجراء مكالمات استغاثة قبل وقوع الحادث. وعلى الرغم من كفاح كلا الطيارين لإنقاذ الطائرة، فقد تم الاستنتاج لاحقا أنه إذا تخلوا للتو عن عمود التحكم فإن الطيار الآلي كان سيتخذ إجراء تلقائيا لمنع المماطلة، وبالتالي تجنب وقوع الحادث، ولم يكن هناك دليل على عطل فني في الطائرة. كان الحطام موجودا على منحدر تل بعيد في سلسلة جبال كوزنيتسك ألاتاو، حوالي 20 كيلومترا شرق كيميروفو أوبلاست. تم العثور على مسجلات بيانات الرحلة في اليوم الثاني من البحث، ووضعت عائلات الضحايا الروس الزهور على موقع التحطم، بينما قامت أسر الضحايا الصينيين والتايوانيين بنثر قطع من الورق عليها رسائل مكتوبة في جميع أنحاء المنطقة. ما بعد الكارثة أنكرت شركة إيرفلوت في الأصل وجود أطفال في قمرة القيادة، ولكنها قبلت هذه الحقيقة فيما بعد. إن الطاقم الروسي كاد ينجح في إنقاذ طائرة إيرباص، و75 شخصا كانوا على متنها، ولكن أعاقهم وجود الأطفال وعدم إلمامهم بالطائرة. كانت هذه واحدة من أغرب حوادث الطائرات التي حدثت في عام 1994. أعزائنا المتابعين، إن أعجبكم المحتوى نرجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس ودعم القناة. دمتم في أمان الله.
الصوت الفريد عندما ينسج الصوت معنى الحرف.